السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وفي صحة جيدة إن شاء الله. بما أن الريحة ديال رمضان عطات الصراحة وكما كنقولوا رمضان راه وصل للباب، خاصو غير يدق ويدخل. والريحة كذلك ديال الشباكية والزميطة والبريوات عطات تبارك الله في الأزقة المغربية. لذلك اليوم أنا بغيت نشارك معكم في هذا الفيديو الزميطة بطريقة اللي هي صحية 90% نقولوا صحية، بدون قلي اللوز او قلي حتى الدقيق، حيت كاين اللي كيقلي الدقيق في الزيت. هذه زميطه البنات اللي صحيه ان شاء الله ومفيده بزاف للناس اللي عندهم مشكل ديال الهضم، ومقوته تصلح في السحور ولا حتى في الفطور ديال المغرب ولا حتى في الايام العاديه في الفطور ديال الصباح للوليدات. مقوته البنات ان شاء الله. المهم ما نطولش عليكم لا فيديو حيت ما بغيتش الفيديو يجيني طويل. ندوزو البنات المقادير. البنات انا غادي نستعمل غير كميه قليله حيت الصراحه انا بغيت نستعمل نقد هاد العام ان شاء الله 2 انواع ديال الزميطه، هذه اللي هي صحيه وحده اخرى ديال الضياف. حيت البنات كما كتعرفوا بان الضياف كاين بعض النوع اللي ما كيعجبوش الزميطه هكا، اللي كيبغي الزميطه تكون معلكه نيت وكما كنقولوا رطبه، ما كيعجبوش الزميطه اللي تكون شويه حرشه. هذه غادي نستعملوا فيها الدقيق ديال القمح الكامل، يعني غادي تكون طبيعه الحال شويه حرشه. المهم ما نطولش عليكم الفيديو، غنشارك معكم انا غير هذا النوع هذا ديال الزميطه. انا البنات راه عندي الزرارع منقيين. دابا غندوزو باش نوريكم الطريقه ديال التحمار ديال الدقيق، وكذلك غادي نوريكم الزرارع اللي خديت وغادا نوريكم الطريقه باش غادي نقدها ان شاء الله. المهم البنات عندنا هنايا البنات كما قلت لكم 300 غرام ديال الدقيق الفورس. هنايا بطبيعه الحال راني مغربلاها في هاد اللاطه، وعندي هنايا تقريبا البنات 300 غرام ديال الدقيق القمح الصلب. ها نتوما البنات، يعني الزراع محيده له النخاله الكبيره وصافي، يعني راه باقا فيه نخالته البنات. المهم عندنا هنايا الزراع. دابا البنات غادي ندير، غادي نشد الفران، يعني ماشي نشد الفران، غادي نشعل الفران. غنشعل الفران البنات من التحت، وغادي ندير فيه هاد اللاطه هادي، وغادي نكب داك الزرع حتى هو في لاطه واحده اخرى بوحدو، حيتاش البنات الزرع خصنا نردو معاه بال كيتحمر قبل من الفرن. المهم غادي نشد داك الزرع نديرو في لاطه بوحدو، وغادا نشد هاد دقيق الفرص وغنخليه في هاد اللاطه هادي، وغادي نشعل لهم الفران، وغادي نقص لهم البوطه البنات بزاف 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 على نار جد مهيله بحال الكيكه ولا اكثر. وغادي نخلي النار من التحت البنات ديال اللاطه، غادي نشعل النار ونخليها من التحت باش هكا البنات الطحين كيطيب ماشي كيتحرق، حيتاش كاين الفرق بين الطياب ديال الطحين والحريق ديال الطحين. ممكن البنات اللي كيزربوا داكشي راه كيشعلوا النار على وجهه يبقاو يخلطوا، ولكن الطحين راه غير كيتحرق. انا الصراحه ما كتعجبنيش ديك الطريقه، كيجيني يعني الطحين ما كيكونش طايب. انا كنبغي نطيب الطحين يعني غياخد لي داك اللون الاحمر من الفوق، ما نهبطوش نهائيا لتحت. غادي نشعلوا النار من التحت كي الفرص كيف القمح، وغادي نخليه مره غادي نمشي ونبدا نحركو هكا صافي. وانا كنقلب فيه حتى يبان لي خدا لي اللوي اللي انا باغا وديك الساعات عاد كنحيدو من الفرن. المهم البنات ندير الدقيق ديالي في الفرن وان شاء الله ملي نوصل لشي مرحله نرجع معكم. هانتوما البنات كما كتلاحظوا معنا من بعد ما حمرنا الدقيق ديالنا البنات، هذا الدقيق الكامل بطبيعه الحال ها هو محمر، وخصكم البنات تردوا معاه البال حيت راه في ساعه كيتحمر في الفران، يعني ما كياخذش وقت كتير باش ما ينحرق لكمش. ممكن تحمروه حتى في الكوكوط. ها هو البنات هنايا الدقيق ديال الفرص كما كتشوفوا معايا حتى هو محمر، راه خدا لوين زويون. بغيتو تزيدوا تحمروه اكثر من هكا زيدوا، بغيتو تزيدوا تخليوه ابيض اكثر من هكا زيدوا، ماشي مشكل، كيبقى داكشي اختيار ديالكم. كي بغيتو الزميطه ديالكم يجي اللون ديالها. عندي البنات انا هنايا 700 غرام ديال الزنجلان اللي هو بلدي بطبيعه الحال، غاسلاه منقياه وحمرته في الكوكوط. حمرته البنات غير في الكوكوط. عندي هنا 700 غرام ديال الزنجلان بلدي البنات، بلدي كنأكد عليها باش كتجي الزميطه ديالنا مقوته وصحيه. والزنجلان البلدي سبحان الله العظيم فيه واحد المذاق مختلف على الزنجلان الرومي.
عندي هنا البنات اللوز بلدي حتى هو شديته حمرته غير في الكوكوط، ممكن تحمروه في الفران، غير مسحته مزيان وحمرته، يعني ما سلقاه ما قالياه ما حتى شي حاجه، حمرته البنات في الكوكوط كما كتشوفوا معايا هنايا، ورديت معاه البال. ملي كتعضيه كتحسي بديك التقرميشه وكتحسي بان اللوز راه محمر. تا هو البنات اللوز بلدي كنصح باللوز البلدي احسن من اللوز الرومي. هذا البنات وخا يبان لكم كبير، راه انا راني جبليه جايباه من بلادنا، يعني تبارك الله كيعزلوه العيالات هكا. وما شاء الله يعني الناس كيعزلوه هكا، الكبير كيبيعوه بثمن والصغيور كيبيعوه بثمن. انا البنات كنت خديت غير هذا الكبير، لذلك استعملته ماشي مشكل في الزميطه، ولكن راه بلديه البنات 100%، وخا غادي تطحن ماشي مشكل. عندنا البنات هنايا هذه البنات حبه حلاوه، 2 معالق كبار ديال حبه حلاوه. ما تكثروش البنات باش ما تجيكمش مره. عندنا البنات هنا ايلان، كاين شي وحده غتقول لي لا اختي الزميطه ما كيدارش فيها ايلان. اختي باش الوليدات ديال ايلان راه زوين وعنده منافع كثيره وزوين للعظام وبزاف ديال الحوايج، لذلك انا حمرته شي شويش وغادي نديرو في الزميطه على حساب الوليدات. ومفيد ما غاديش يبدل النكهه ديالها ان شاء الله، حيت ديجا راني كندير هاد الزميطه هادي. عندنا البنات هنايا النافع البلدي او البسباس كلها واش كيقول له بلديه البنات، حتى هو شديته ونقيته مزيان. والنافع وحبه حلاوه البنات راه ما كيتغسلوش، غير كتمسحيهم وكتنقيهم، حيت الا غسلتيهم راه كيتبدل اللون ديالهم حتى المذاق واللون ديالهم راه كيتبدل. والبنات ردوا البال ملي كتكونوا كتحمروهم غير تزهدوا شي شويش، الا بقى تداز لكم فيهم التحمر راه البنات غادي يتحرقوا وغادي تجي زمتكم فيها ريحه المروريه، مذاق ديال المروريه وحتى ريحه الحرق. عندي البنات هنايا الكوزه، ما غاديش نستعملها كامله، غادي نحك فيها غير شويه، راه ديجا حاكه منا واحد شويه، غادي نحك فيها غير النص تقريبا. عندي البنات هنا المسكه الحره، من الاحسن تكون نوعيه مزيانه البنات، ردوا البال في المسكه الحره. انا كانت كتعجب لنا غوستي من ملي كانت كتمشي للعمره، ولكن هاد العام ما مشاتش، يعني ما متوفرش عندنا. لذلك غير خديتها من الزنقه، ولكن السيد اكد لي بانها راه نوعيه مزيانه. غادي نشد شي حبيبات ديال المسكه الحره وغادي ندقهم في المهراز ولا طحنوهم مع شويه ديال السكر حتى يطحنوا. غادي نشد البنات انا هاد العطريه هادي ما غاديش نطحنها في الدار، غادي نصيفطها هي ما عرفتش باقا، ما عرفتش واش غنصيفطها هي والدقيق ولا غير بوحده باش نطحنها في الزنقه في الماكينه ديال برا. البنات نسيت ما قلت لكمش، هذه القرفه معلقه كبيره، الاحسن البنات كما قلت لكم تكون مدقوقه على اليد ولا عاد طحنينها جديده، يعني ما تشريوهاش مطحونه باش كتكون ريحتها مجهده وكتاكدوا منها وغربلوها البنات، كلشي راه كيتغربل. دقيق الفرشه راه بطبيعه الحال كنغربلوه، ولكن هذا القمح راه من الاحسن تخليوه فيه ديك النخاله ديالو الرقيقه، راه الغليظه قلت لكم حيدناها. المهم البنات انا كما قلت لكم هادشي كامل عندي محمر، غادي نصيفطو لبرا يتطحن، باقا ما عرفتش الصراحه واش غادي نطحنو مع الطحين ولا بوحدو. وقبل البنات ما ندي هادشي تطحن بطبيعه الحال غادي نقص شويه ديال اللوز وشويه ديال الزنجلان، اللوز غادي نهرمشو والزنجلان غادي نخليه صاين باش غادي نلوحوه هكاك في الزميطه باش ما يجينيش كلشي يعني الزميطه غير ما فيهاش شي حاجه ديال القرمشه، كنبغي انا القرمشه. البنات انا ما غاديش ندير لا كاوكاو لا حتى شي حاجه، كاين اللي كيدير الكركاع، انا ما غادي ندير لا كاوكاو ولا كركاع، غادي نكتفي غير باللوز وراها كافيه. وكما شفتوا معايا وكما قلت لكم الدقيق راه ما عندي غير كميه قليله، يعني هذا الشيء راه تبارك الله الخير والبركه. المهم البنات نطحن انا العطريه ديالي نصيفطها تطحن بطبيعه الحال كما قلت لكم، غادي نقص اللوز والزنجله نصيفط عطريتي تطحن كامله ونعاود نتلاقى معكم ان شاء الله ملي تطحن العطريه. البنات انا راه غادي نصيفط معاها حتى سكر كلاصي واحد غير شويه باش هكا غادي نديرها مع الدقيق باش هكا يطحن لي السيد. ومني نرجع زميطتي للدار ديك الساعه غادي ندوقها، الا بقى خني شي حاجه غادي نضيفها لها ان شاء الله. المهم البنات لابد قبيصه ديال الملح، راني نسيت ما قلتها لكمش، لابد قبيصه ديال الملح دابا نلوحها مع الطحين ان شاء الله. نتلاقاو البنات من بعد ما نطحن القوام ان شاء الله. ها هي البنات القوام ديالنا والدقيق من بعد ما طحناه كما كتشوفوا معايا هنايا، راه زميطه دابا.
بصراحه مذاق ديالها غزال غزال البنات دقتو. انا البنات تجمع داك القوام اللي وريتكم كامل ومع داك الدقيق باش ما نعاودش المقادير وداكشي راه ديجا يعني ديجا قلت لكم. ودرت معاهم البنات النص الكبير ديال هاد الساشيه هادي كتوزن 400 غرام البنات، درت معاهم النص الكبير وجاتني هي هذيك الصراحه الحلاوه ما خاصهاش. وانتم كتبقى حلاوه على حسب الذوق. المهم في الاول ما تزرفوش وديروا كميه كبيره. ديتهم البنات لعند السيد اللي كيطحن العطريه وطحنهم لي بالدقيق الدقيق وداك القوام ديال الزميطه كامل طحنوا مع بعضياته وخرج على هذا الشكل هذا البنات. يعني في الصراحه راه بامكاننا ناكلوه غير هكا كما كتشوفوا معايا راه كتجمع. يعني الناس اللي ما كيبغيوش الزميطه ولا السفوف يكونوا ميدمين ممكن ياكلوهم هكا. البنات زدت انا طحنت شويه ديال المسكه الحره كما كتشوفوا، طحنت خير لا الصراحه ديال المسكه الحره. طحنتها راسي هذيك في الدار، ها هي درتها في هذه البلاصه هذه. طحنتها مع شويه النيس ديال هاد السفوف. والبنات هذا الزنجله اللي كنت وريتكم قلت لكم نقصت، وهذا اللوز اللي نقصت نيت هرمشتو كما كتشوفوا معايا. صافي دابا البنات غادي ندير اللوز ديالي وغادا ندير الزنجلان اللي خليت، وغادا نحك البنات هذه بطبيعه الحال المسكه الحره راني درتها. غادا البنات نحك دابا شويه ديال الكوزه ان شاء الله غادي نحكوها مع بعضياتنا. هانتوما البنات غادي نحك الكوزه ديالي، انا غادي نحكها في هذه البلاصه هذه باش غادي يبان لكم شحال غادا ندير. ما غاداش نكثر، غادا ندير غير كميه قليله. هانتوما كما كتلاحظوا معايا خلاص هي زوينه كتعطي مذاق زوين. المهم راه كل حاجه الصراحه كتعطي النكهه ديالها الخاصه. بطبيعه الحال البنات انا كما قلت لكم راني درت القرفه وعطيته طحنه لي السيد مع القوام. يعني دابا ما غاداش نزيد القرفه حتى الكوزه بركه البنات، غير هذا الشيء كافي. دابا البنات غادي نشد انا هاد عاوتاني هاد الزميطه وغادا نخلطها مزيان مزيان مع بعضياتها. بطبيعه الحال اليدات ديالي راهم مغسولين مزيان مزيان البنات. يعني خصو يكون مقيين مزيان مزيان. غادي نحاول نخلطها كامله مع بعضياتها حتى ينسجموا لي العناصر كامله. البنات كما كتشوفوا معايا انا هنايا عندي كاسرول فيها شويه ديال الزيت دافي. بالحق ما غاديش ندير الزيت انا دابا حتى نخلط هذا الشيء كامل ونقص منه واحد شويه. حيتاش واحد شويه واحد الشخص بغاها راجلي ماشي واحد الشخص راجلي تشهى مره يبدا ياكل من شويه هكا ناشف، وانا بصراحه بغيت نزيد شويه ديال الزيت. المهم الا بغيتوها صحيه 100% واخا ما نقولوش 100% نقولوا واحد 90%، ما ديرولاش الزيت ما راها كافيه الصراحه بركه راها كتجمع. ولكن اللي بغاها تجي البنات يعني معلكه يزيد شويه الزيت ما فيها باس يعني، ولا الزبده. انا دابا غندير غير الزيت النباتيه. البنات راه حتى الطحين ديال الفرش راه ملي كنحمروه راه كتمشي منه واحد النسبه عاليه ديال الجلوطان. يعني كتمشي ملي كنحمروه يعني راه ما فيهش الجلوطان بزاف، ما كيبقاش فيه الجلوطان بزاف. المهم البنات نخلط انا هادشي كامل مزيان نعاود نرجع معكم. هانتوما البنات من بعد ما انسجمت لي العناصر كامله مع بعضياتها كما كتشوفوا معايا تبارك الله، وبهذه الطريقه هذه كنزيدوا نخليو العناصر تنسجم وداك الكويرات ينطلقوا معنا. البنات انا هزيت واحد الكميه احتفظت بها للزوج ديالي خليتها على جنب. دابا البنات انا غادا ندوز هنايا وغادي نزيد لهذه الزيت الروميه زيت المائده. غادي نزيد كميه بكميه وانا كنخدمها هكا نمعسها مزيان مزيان. ومهم كتبقى ديك الساعات الكميه د الزيت على حساب كل واحد والذوق ديالو وكل واحد وكيف كيبغيها تكون، واش مرخوفه واش ناشفه بحال هكا، كل واحد والاختيار ديالو كتبقى اختياريه البنات. المهم حتى تحصلوا على القوام اللي بغيتو وديك الساعات كتحبسوا من الاضافه ديال الزيت. صافي البنات انا غادي نجمع العجينه ماشي العجينه السفوف ديالي كامل حتى ينسجم لي كامل مع بعضياته ونحصل القوام اللي بغيت ونعاود نرجع معكم ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا البنات
علقتها مزيان مزيان، راه كطيح الكتاف ولكن تستاهل. كما كتشوفوا معايا ما زدتش الزيت، راه والله ما زدتش جغمه، غير داك الزيت اللي درت حداكم راه باقي هنايا، باقي لي في الكاسرونه. المهم البنات صافي دابا هكا كنحتفظوا بها في جبانيه ولا سطل يكون نقي بطبيعه الحال ممسوح مزيان، ونغطيوها مزيان. دابا انا البنات غادي ندوز نحطها في شي طبيسيل ونزينها باش هكا نوريكم الشكل ديالها النهائي ان شاء الله. ان شاء الله نزينها ونرجع معاكم. ها هو البنات سلو ديالي كما كتشوفوا معايا، جا البنات معلك غزال بنين بنين البنات لواحد الدرجه ما تصوروهاش. صحي حتى الا ما قلناش 100% نقولوا 90% صحي. كما لاحظتوا فيه الدقيق ديال القمح وعاد الفرص. كما قلت لكم التحقيق ديال القمح راه حنا حمرناه، والفرص راه حنا بطبيعه الحال ملي كنحمروه كتمشي الكميه ديال الجلوطان اللي فيه بكميه كثيره كتمشي. مطحنا البنات القوام كامل مع الطحين، يعني ما احتاجيناش نزيدوا بزاف ديال الزيت. كما شفتوا معايا انا غير كميه قليله اللي ضفت ديال الزيت البنات. ممكن الاستغناء عليها، ممكن البنات تعوضوا الزيت بالزبده المذابه، الزبده ديال العبار. المهم البنات كيجي غزال هماوي. انا البنات زينتو تزيين بسيط باللوز مقلي، ممكن تزينوه كما بغيتو، انا غير حيت بغيت نصور معكم وفي الاصل غادي نديرو في السطل. المهم البنات هذا هو السلو ديالي رقم 1 واللي صراحه كيحمقني، وكتاكليه في السحور وكتاكليه وانتيا نيت كتحسي براسك كليتي شي حاجه مقوته وكيشد فيك النهار كامل. انا باقا غادي نحضر سلو اخر اللي الضياف، حتى هذا غادي نحطو منه، ولكن انا غادي نحضر اخر اللي زعما الضياف اللي ما بغاش هذا بالدقيق الكامل ياكل هذاك غير بالفرص. المهم البنات وصفتي ديال اليوم هي هذه، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وسلو اللي معتمد عندي هو هذا. كنتمنى لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا هذه الوصفه، وخليوا لي الاراء ديالكم في لي كومونتير. اللي اول مره يزور القناه يشتركوا ويفعل الجرس، ومرحبا بالناس اللي عاد اشتركوا عندنا، وحنا اوفياء للناس اللي ديجا مشتركين عندنا، وكنقول لكم شكرا. بالفضل ديالكم حنا وبالفضل التشجيع ديالكم حنا كنزيدوا نعطيو اكثر ونقلبوا على وصفات ونقلبوا على بحال كنحطوا اللوز والقرقع على هاد الزويت. بصراحه كون صيبت بوحدي كون درتو في السطل مباشره. المهم البنات شكرا لكم بزاف بزاف، والله يخطيكم علينا. البنات اي استفسار اي تساؤل مرحبا، على الراس والعين. على الزميطه ولا على اي حاجه، حتى كانت خارج نطاق الطبخ مرحبا والف مرحبا. مرحبا بالانتقادات ديالكم بطبيعه الحال الا كانت بناءه مرحبا بها. بسلام عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ووصفه جديده ان شاء الله. الى اللقاء.